السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواننا، نداء عاجل عاجل، خاصة لما سمعنا إخواننا في جيجل، هذه الحرائق هذه راهي كانت يوم عصيب على إخواننا في جيجل. نسأل الله يفك أمرهم ونسأل الله أن يرحم موتاهم. لازم إن شاء الله نوقفوا معهم وقفة مليحة. يوم الاثنين، يوم 1 سبتمبر، راح نديروا قافله تمشي من هنايا من جمعية الغيث من واد رمان امام المسجد نتاعنا، مسجد فتح القلوب. رايحين نمشوا نديروا اغاثه، نديروا قافله اغاثية، نروحوا نشوفوا هاد العائلات المتضررة واش عندهم في بيوتهم، واش نضروا، واش خصهم. المهم اي حاجة، اي حاجة نقدروا تخدم هذه القافله. انا رايحين باذن الله تبارك وتعالى ننطلقوا من هذا المكان، وماذا بينا اي انسان عنده fourgon، اي انسان عنده حاجة يقدر يجيبها، عندك فراش، عندك اثاث، عندك اي حاجة جيبها، وملابس وغير ذلك، ونروحوا هذه العائلات مع الجميع الفرقة تاعنا ان شاء الله، وندو معنا شباب ونوقفوا معاهم باش يحسوا اولا باللي رانا كامل لحمه واحده، والامر الثاني يشوفوا شهامه الجزائريين المسلمين كيف يهبون في مثل هذه المواقف. الامر الثالث، لازم ان الناس هذو ما نخلوهمش تتضاعف عليهم مصائبهم، فقدان، حرائق وغير ذلك من المشاكل. زيد على ذلك تلقى الانسان محتاج ما عندوش حتى حاجة ربما يقدر يعاود يستأنف بها الحياة نتاعو. اخواننا الكرام، اتصلوا بنا على الرقم هذا تاع جمعية الغيث بفرع واد رمان حتى نستطيع باذن الله عز وجل ان نجمع انفسنا يوم الاثنين 1 سبتمبر، راح تكون انطلاقة منا ونتكلوا على الله عز وجل، وبارك الله فيكم.